الله لا يحط لهم بركة لا في مالهم ولا في عيالهم، والكاس اللي شربناه يشربوه، يصلهم الكلام ويتعدى فيهم بحي في نتنياهو، واحنا بنتقطع وبننشل وجعانين، اطفالنا في الشمس، نسائنا في الشمس، تحت فضل الله قاعدين، فيش لحظة، فيش مي، فيش اكل، فيش شرب، فيش اي حاجه، قاعدين تحت السماوات والارض. ايش غير بدنا زي ايش؟ بدي اكثر من اللي بدي اشوف ربنا، بخاف من الله. هذول العملاء بخافش عنهم، يصلهم الكلام ويتعدى. طفل بتقطع قدامه، ملوش اولاد، ملوش اولاد، ملوش بنات، ملوش بيت يقعد فيه، قاعدين تحت الفلل وتحت